le premier exercice dit que R c'est la plus importante, c'est que la fonction de transfert correspond alors au schéma de fonctionner. دابا غادي ندوزو للمونتاج رقم 3 دونك اللي هو مونتاج انفيرسيف. دونك اون اوتر فوا غادي نطبقو هنايا ميلما، غادي نقولو في موا est égal à VE sur R1. Donc plus VS sur R2, le tout 1 sur R1 plus 1 sur R2. Donc قلنا V moins est égal à V plus و V plus lié directement ولا masse، donc هادشي كيساوي 0. ce qui fait إلا كانت عندنا واحد لا فراكسيون كتساوي 0، سيتادير البسط هو اللي كيساوي 0 حيت ما يمكنش نديرو الزيرو في المقام. donc VE sur R1 plus VS sur R2 est égal à 0. donc غادي نحول VS لواحد الجهة، تبقى عندي VS sur R2 est égal à moins VE sur R1. نجيب R2 الجهة الأخرى وتبقى VS est égal à R donc moins R2 sur R1 fois VE. دونك إلا شفتو هنايا VE دونك دخلناها في لونطري انفيرسوز ولقينا لو موان في لا ريلاسيون ديالنا. دونك غادي نمشيو للمونتاج رقم 4 اللي هو مونتاج امبليفيكاتور دو ديفيرونس. دونك هذا هو بي سيتادير امبليفيكاتور. دونك من دو ديفيرونس هنايا هي سيتادير غادي نلقاو في لا ريلاسيون شي حاجه ناقص شي حاجه اخرى. فوالا دونك عندنا هنايا جوج ديال لي نو غادي نطبقوا ميلمان جوج مرات، دونك في هاد لو بوين وفي هذا. دونك غادي نطبقوها في لو بوين الاول اللي هو في موان est égal à V2 sur R1 هنا و VS sur R2 le taux 1 sur R1 plus 1 sur R2. وغادي نمشي عاوتاني هاد لو بوين الاخر، دونك غادي نكتب V plus est égal à V1 sur R donc sur R1 plus 0 sur R2 le taux 1 sur R1 plus 1 sur R2. donc toujours عندنا V plus est égal à V moins غادي نكتب V donc هادي كتساوي هادي، ومادام عندنا جوج ديال الحوايج قسمناهم على نفس الشيء غادي نحيدو هاد نفس الشيء وغادي يبقاو هادوك جوج الحوايج. donc V1 est égal à donc V1 sur R1 0 sur R2 c'est 0 est égal à V2 sur R1 plus VS sur R2. donc غادي نخلي VS في واحد الجهة ونحول V2 للجهة الأخرى. alors V1 moins V2 sur R1 sur R1 est égal à VS sur R2. غادي ندي R2 للجهة الأخرى وغادي نلقى دونك في الآخر هو VS est égal à وغادي نفاكتوريزي هنايا ب 1 sur R1 في الآخر غادي نلقى R2 sur R1 facteur de V1 moins V2. دونك هادي هي لا ديفيرونس اللي دوينا عليها في الاول V1 moins V2. دونك الا شفتو هنايا V2 داخله في لونطري انفيرسوز دونك هي لي نيجاتيف هنايا. توجور اي طونسيون كتدخل في لونطري نو في لونطري انفيرسوز في لا ريلاسيون ما بين VS و لي طونسيون دونطري كتلقى هي اللي نيجاتيف، والاخرى اللي داخله في لونطري نو انفيرسوز كتلقاها بوزيتيف. دونك غندوزو في المونتاج رقم 5. Donc il s'agit d'un sommateur inverseur.
انفيرسور. دونك شنو عندنا عاوتاني هنايا ميلما في هاد لو بوين اللي هو نفس النيت هذا. دونك ممكن حيت غير فيل اللي كاين بيناتهم. الوغ غادي نبدا في موان est égal à V2 sur R1 ici plus V1 sur R1 هنا plus VS sur R2. Le tout غادي نقسمو على 1 sur R1 plus 1 sur R1 plus 1 sur R2. عندنا V moins est égal à V plus و V plus اللي هي لا ماس c'est-à-dire est égal à 0. دونك عندنا واحد لا فراكسيون كتساوي 0. دونك هادشي اللي لتحت ما كيساويش 0 غادي نحيدو وغادي نلقى في الاخر V2 sur R1 plus V1 sur R1 plus VS sur R2 est égal à 0. غادي ندي هاد لو تيرم للجهة الأخرى وغادي نلقى VS sur R2 est égal à moins غادي نحل القوس moins V2 sur R1 plus V1 sur R1. غادي نفاكتوريزي ب 1 sur R1 وغادي نجيب R2 الجهة الأخرى. دونك غادي نلقى VS est égal à moins R2 sur R1 facteur de V2 plus V1. دونك ها لو موان ديالنا حيت كاين هنا انفيرسور و حيت قلنا هنايا سوماتور سيتادير V2 plus V1.